سليمان. أموري يا بيك. أنا طالع لبرا شوي. أنا بطلع بوصلك. ماني رايح لمكان، بدي شم شوية هوا. مصطفى ابني، تعال تعال حبيبي، تعال عندي، تعال تعال يا روحي، شو صار لك؟ يلا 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 يلا، ليك خلص حبيبي خلص، هي حليباتك خلص. تعا يا روح قلبي، تعا تعا يا حلو، لا تبكي يا جوعان، بطنك فاضي مو؟ ها؟ خد خد يلا ابني، يلا حبيبي يلا يا روحي، اشرب، يلا يلا يلا. سخنة؟ مو سخنة حبيبي، شوفها، ها؟ شفت؟ مو سخنة، يلا اشرب اشرب اشرب، يلا يلا. أهلا وسهلا، شرفتي. شو تشربي؟ ويسكي. أعطيني كاس ويسكي. كاس ثاني بالله. صب لي كمان. ولا يهمك ولا يهمك. شو هالصدفة الحلوة؟ بتصير كتير. كيفك يا خانم؟ منيحة. بتحبي تشربي شي يا خانم؟ عصير fresh. شو هالطلب؟ اجيتي على البار كرمال تشربي عصير وبعز النهار؟ بصراحة حاسة حالي كتير متضايقة، لهيك اجيت لهون وكنت رح اشرب بس. تفضلي يا خانم. شكرا لك. لما شفتك بطلت اشرب كاس الويسكي ولقيت العصير احسن. شو يعني أثرت عليكي لدرجة إنه خليتك تبطلي المشروب؟ يا حبيبي، يا ترى ضل عم بتطلع بهالمراية أكتر؟ شو عم تمزح؟ إيه عم امزح. من كتر الرواق بحب نكت مع الكل. ليش أنت مو مبسوط؟ أنا من جوا أتعس إنسان. أصلاً التعاسة مسيطرة على قلبي وحياتي. طيب أنت ممكن ترجع تسافر على لندن ولا بتبقى هون؟ لو سافرت رح لاقي التعاسة نفسها بكل مكان، لهيك بفضل ابقى هون باسطنبول. على أيه بعيش تعيس ببلد أنا بعرفه، أحسن ما أعيشها ببلد غريب، لأنه بتولد تعاسة أكبر بكتير من نوع تاني. طبعا ما بعرف شو رأي حضرتك. أنا بحب اسطنبول كتير. إيه لكن هات كاس كمان. أنا بعرف منيح المشروب مو حل لشي وما رح يغير لك شي أبداً. فعلا معك حق. طالما ما رح اشرب ما في داعي ضل بالبار اكتر، مو هيك؟ انا رح روح. انا رح روح كمان. إذا بتحبي تفضلي لوصلك لوين ما بدك. لا، أنا بعرف منيح العادات بهالبلد، لأني مرة متجوزة وعندي ولد. ما بيصير أركب بسيارة زلمة غريب وما بيقربني، بعدين بيحكوا علي. كأنك مهموم كتير وحتى كبران، واضح عليك التعب. صحيح في شغلة بتقولوها حتى بالخرج. قصدك طنش وعيش. شو قصدك طنش وعيش؟ يعني مثل هي حط بالخرج. طنش وعيش. طنش وعيش. على إذنك.